لاباس عليكم؟ ان شاء الله يا ربي تكونوا بالف خير. اليوم ان شاء الله رجعت لكم محل عبد الهادي بواحد التشكيلة رائعة ديال الشيران ديال الكريب اللي الثمن ديالهم 100 درهم. شيران الكشخه ديال الكريب كيف كتشوفوا البنات، الوان رائعة مبهجه بمناسبة الشهر الكريم، فكنحتاجو نبدلو جليلبات وهذا. المهم الشيران ديال الكريب البنات، فيديو خفيف ظريف. الشيران 100 درهم من محل عبد الهادي اللي كيتواجد في قيصرية عزيزه، ممر 1 رقم 121. غادي نخلي لكم العنوان والرقم في صندوق الوصف. كنتمنى ينال الاعجاب ديالكم هذا الفيديو، ما كنتسنى منكم غير j'aime و partage البنات، والى اللقاء في فيديو اخر ان شاء الله. كان هذا فيديو ديال اليوم فيديو خفيف ظريف، الشيران ديال الكريب بثمن جد مناسب غير ب100 درهم.